السلام عليكم اخوات، ان شاء الله تكونوا بخير. دونك رجعت لكم pour le cinquième produit toujours laboratoire افيا. دونك المواد هذه ما نقدروش نستغناو عليها لانها مواد رائعه، عندهم دي بون برودوي الحق. دونك لو cinquième produit هذا هو لو فون دو تان تاعهم. لو فون دو تان تاعهم ce n'est pas un fond de teint normal parce que c'est un fond de teint معناتها تجميلي. En même temps, ça traite. C'est un traitement pour la peau تانيت. وعلاه؟ parce que déjà fait كالعادة toujours l'aloe vera et huile d'argan. Donc les deux matières essentielles c'est l'aloe vera et huile d'argan. L'aloe vera معروفة نبتة الصبار اللي هي ترطب. En même temps, c'est une plante cicatrisante, معناتها تنحي les cicatrices. Ou huile de karité, plutôt beurre de karité. فيها ثاني beurre de karité اللي هي زبدة الشيا. زبدة الشيا اللي هي ترطب البشرة وضد الحساسية أيضا. كاين huile d'argan اللي هو زيت الأركان اللي هو ضد التجاعيد، معناتها أنتي ريد. En plus على هاد les trois matières داروا فيه huile de figue de Barbarie. Donc huile de figue de Barbarie اللي هو زيت التين الشوكي اللي معروف هو أغلى الزيوت في العالم. وعلاه؟ parce que c'est un antiride très puissant، donc ضد التجاعيد ومفعوله قوي جدا على التجاعيد. donc le fond de teint هذايا كيما راكم تشوفوه c'est un écran تانيت فيها un écran. دونك وحده كي ديروا مكانها تزيد ان اكران معاه. الاكران هو الكريمه ضد اشعه الشمس اللي تحمي الوقايه الشمسيه. دونك كيما راكم تشوفوا اس بي اف 20. اس بي اف 20 معناتها سي لو تو تاع الاكران تاعو. ومتوفر بثلاث الوان. كاين لو باج بور اللي عندهم لي بو بلانش الشقراوات. كاين لو روز بون ليجيرمون يجي روز بور لي بومات. وكاين اللون القمحي دونك لا كولور دو بلي. هذاك مناسب للسمراوات بور لي برون. دونك كيما راكم تشوفوا يرفد 30 مليلتر. سي ان بتي توب بلوتو ان بتي فلاكون يجي اون فار. C'est un petit flacon اللي فيه 30 مليلتر. فيه تاني لا بروفيتامين بي 5 اللي هي تاني مهمة للبشرة، تعطيها نضارة للبشرة وتفتح البشرة. دونك هذا يغطي تغطية كاملة للوجه ويغطي كل العيوب. en même temps فيها نيكرون. en même temps c'est un anti-ride وضد الحساسية أيضا. باسكو ديجا فيه زبدة الشيا بور دو كاريتي. دونك وحده كي تستعملو بون لازم لها ان نيتواياج بيان بور لا بو صباح وتزيد هاد ليكرون ما تزيد عليه حتى حاجه. دونك هذا يكفي. كيما قلت لكم فيه 30 مليلتر وفيه 3 كولور. دونك اللي عندهم لي بو بلانش اللي عندهم لي بومات واللي عندهم ولي برون تانيت. دونك فيه 3 كولور و لو بري تاعو تاني تري ريزونابل. toujours laboratoire افيا اللي قلت لكم هو laboratoire tunisien. فوالا القرعه تجي اون فيغ و il suffit برك تحطوا اون بتيت غوت برك وتمشوها كامل على لو فيزاج. دونك لو فلاكون هذا يشد لارجومون، يشد لكم لارجومون مالغري فيه 30 مليلتر. فوالا toujours laboratoire افيا. toujours l'aloe vera داخله نبات المعجزة. 30 مليلتر كما راكم تشوفوا. دونك هذا هو لو سانكيام برودوي اللي حبيت نوريه لكم. صدير مام وحده عندها حساسية كبيرة وما تحملش لي زوتر ماتيير غيتو هذا يوالمها. دونك مام وحده تنسى وترقد به ما يضرهاش باسكو ديجا فيه لونتي اليرجيك. دونك ميم ترقد به ما يديرلها والو، تنوض تصيب لابو تاعها نورمال. هذه هي بون افون لوتيليزاسيون لازم نيتواياج نيتواي بيان لابو. تغسلي بان سافون ولا ان جل نيتوايون
وتستعمله نشفيه بيان سور بيان وتستعمله. فوالا هذا هو لو سانكيام برودوي اللي كنت حابه فريمون نهضرلكم عليه. سي ان برودوي هايل باسكو علاش فيه بزاف الخصائص. فوالا SPF 20 معناتها ليكرون تاعو يلحق حتى 20. دونك الا درتيه ما ديريش معاه ليكرون. فوالا دونك انا نقول لكم بقاو على خير ان شاء الله ونتلاقاو ان شاء الله باش نوريلكم لو سيزيام برودوي لا بروشين فوا. ونبقيكم على خير ويعطيكم الصحه.